خلينا متفقين ان مفيش فيديو احترافي الا وسببه الساوند افكت. عشان كده جبت لك افضل تو ويب سايت عليهم ساوند افكت وبشكل مجاني: زابس بلات وبيكسابي. هتدخل هنا وهتلاقي برضو في السيرش تقدر ان انت تدور على الساوند اللي انت عاوزه وتجرب تشوف من هنا. خلينا متفقين ان مفيش فيديو احترافي الا وسببه الساوند افكت. عشان كده جبت لك افضل تو ويب سايت عليهم ساوند افكت وبشكل مجاني: زابس بلات وبيكسابي. هتدخل هنا وهتلاقي برضو في السيرش تقدر ان انت تدور على الساوند اللي انت عاوزه